انه بسنة. يعني يا جماعة اللي صار مجنون، يعني بعتقد انه شوي awards بشهر واحد، يعني بشهر واحد، نحن اليوم بشهر واحد، يعني كل هذا الشيء المجنون اللي صار واللي كتير حلو بسنة سنة. نحن عم نحكي عن يا ليل ويا عين، نحن عم نحكي عن صبرا، نحن عم نحكي عن خدني، نحن عم نحكي عن وين، نحن عم نحكي عن دوالو، عم نحكي عن بتول، عم نحكي عن ست هتات بسنة. هذا أمر أنا ممنون، أنا بحمد الله عليه ليل نهار. هذا أي يعني هذا أخذ مني مجهود كبير مني ومن فريق الناس اللي بتشتغل معي وإدارة أعمالي وكل الناس اللي حوالي، إنه نحن نقدر نثبت نفسنا إنه نحن قادرين نصنع موسيقى جميلة، مش أغنية صدفة. نحن ما لنا صدفة، نحن ناس مجتهدين. أنا شخصيا إنسان مجتهد. أنا دكتور امبارح نازلة وأنا قاعد بالليل سهران بالاستوديو عم بعمل موسيقى، إضافة إنه العمل بياخد معي وقت، لأنه نرجع ومنعيد إنه أنا الكاتب وأنا الملحن وأنا المؤدي. فأنا إذا عم بنجح بكل أغنية عم بنجح ككاتب وكملحن وكمؤدي. فأنا برأيي من اللا منطق إنك تكون عم تطرح على إنه sorry، إنك تكون عم تطرح إنه العمل جميل بس الكلمات فيهم مشكلة. كلمات جميلة بس المخارج المدري شو فيهم مشكلة. ما في شي فيهم مشكلة، لأنه لو في شي فيه مشكلة كان الجمهور جمهور ذكي، الجمهور ما بيمزح معه، هذا جمهور عم بيدوق الموسيقى وعم بيسمعها وعم بيحبها وعم بيسمعها مو مرة ولا مرتين. أغنية صار عليها 200 وشوي مليون، وحدة تخطت ال 140 مليون، وحدة تخطت ال 130 مليون، وحدة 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 وحدة. ف إذا في حالة جماهيرية أنا ممنون إلها ومبسوط فيها، قد الدنيا ثبتت على الأرض واستقرت. كنا بظهوري الإعلامي. راضي عن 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 صدقا عن كل شي صار. وبس هدول الأمور الحساسة يلي أنا كنت بدي أحكي فيهم. ما صاير جدي يا جماعة. هلا أنا ما عم خاطبكم انتو، هلا أنا عم خاطب بيعرفوا حالهم هن جماعة الشامي وأغنية وجماعة كذا، فعم حاول نوضح الصورة بطريقة لائقة ولذيذة جدا. ودكتور نجحت يعني مش حالها. تفوت نورجيكم. هلا دكتور 3,200,000 بمعدل أسرع أغنية إلي بحياتي ليك متصدرة الأولى، أسرع أغنية من حيث سرعة المشاهدات، وهذا الشيء يعني عم ناخذ منحى تصاعدي الحمد لله رب العالمين. وهلا بنرجع الحمادات، خلصنا. شو بضل شيء بدنا نحكي فيه؟ خلصنا. حسيت كان عندي واجب فرض. طيب. اخذنا فكرة، عرفت باخذ مي لازم بنص الحديث، عرفت انه نشف ريقي. بتعرف انه دكتور مكسر الارض. الحمد لله يا رب. الله بيعلم شو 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 عم بيمر وشو عم بيصير أنا يعني أنا شو أنا هدفي بالنسبة لإلي إنه أنا أكون قادر